وياكم المزهلق. اي والله انا مزهلق، شنو مسويه؟ هذا مشمش مع جبنه بري وجوز وعسل بالفرن. كله بالفرن؟ كله بالفرن. يعني هذا حق ديوانيتنا؟ لا طبعا، هذا حق صديقاتي. راح تسوي لي وحده. استغفر الله. الحين مشمش بالفرن؟ انت الحين بس قاعد تسولف تنتقد؟ اقول فتش الجبن لو سمحت. فتشيتها. من صدقك؟ إيه. هذا اللي ربي يقدرك عليه؟ إيه. اقول انا حدي متاخرة، كمل باقي الوصفة. وين تروحين؟ اقص انا؟ ايه قص. هذه تكون مشت. تعالي الوصفة شلون؟ هذه حطها مني ولا حط هذه مني، شلون تسوونها؟ شيف وحالتك حاله بالبرنامج وانا اللي اضبطكم وكل يوم طبخه معاك تحط الجبنة على المشمشه. كسب خاطرك صح؟ كملي. حاسنه وحاسنه، شلون نحطها، شلون نقصها بالعرض والطول. ها شو يبي لها كذي؟ حطيناها خلصت. ما شاء الله عليك، تسلم ايدك، خلصتي؟ الله يسلمك، كذي خالصين وطبقنا جاهز. روح وده حق ديوانية الشياب وقول لهم ترى طبقنا يبكي. اي والله يبكي.